السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. اليوم غنصايب معكم واحد الكاطو كلاصي ديال مناسبه عيد الميلاد. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. وانا فايت لي لايحه تقريبا بحالو، وهاد المره ما غنديروش على شكل دائري، غنديرو على شكل مربع. نبداو على بركه الله. غناخدو كاس ديال اللوز اللي مسحتو وطحنتو بودر، وعندنا نص كاس ديال السنيده سكر حبيبات، وعندي نص كاس ديال الدقيق الابيض اللي غربلته. ضروري تغربلوه. غنحطو هادشي فوق البوطه حتى ياخذ ليا اللون الكراميل. وعندي 18 قطعه ديال الشكلاط اللي غنضيفها في الاخر مع هاد المكونات اللي غنحمر في البوطه. ودابا غندير الشكلاط ديالي في بان ماري على ما تحمر ليا المكونات الاولى ديال اللوز والدقيق والسنيده. من بعد ما حمرتهم مزيان على هذا اللون، هانتوما صدقوني هاد الطبقه الاولى راه كتجي مقرمشه. نضيفوا لها الشكلاط. الا عندكم الشكلاط غير ديروه. نخلطوه. هانتوما خديت واحد الاطار مربع، هانتوما نوزع الطبقه الاولى. نوزع على حساب المربع اللي عندي. صدقوني الطبقه راه كتجي مقرمشه. صافي غنبقى هكا تنكمل. ودابا كملت، غنديرها في الثلاجه تبرد وغندوزو للطبقه الثانيه. دابا غندوزو للكريمه الانجليزيه. عندنا 6 ديال صفار البيض، هانتوما. عندنا 4 الوريقات ديال الجيلاتين اللي غنهرسهم وغنديرهم في الماء بارد، هانتوما. غنخليهم في الماء. وغندوز دابا نصوب الكريمه ديالي. البيض غنضيف ليه 2 معالق ديال السنيده، وغناخد الحليب. غناخد 2 كيسان ديال الحليب ديال العنبه عامرين. نديرو الفاني، انا ما متوفرش ليا ما غنديروش. هانتوما 2 كيسان الحليب. غنضيف لهم حتى هما واحد كاس ونص ديال معلقه ونص ديال السنيده، وغنديرهم فوق البوطه يسخنوا. ما نخليهمش يفيضوا، غير يسخنوا. غنضرب البيض مع السنيده على مسخ ليا الحليب تذوب لينا السنيده ديالنا. علاش غنضيف الحليب؟ ودابا غنضيف الحليب اللي هو سخون، ولكن غنضيفو كنحرك بالزربه باش ما يطيبش لنا البيض ديالنا. هانتوما على هذا الشكل. وغنرجعو لنفس الاناء اللي سخنت فيه الحليب. وغنرجعو البوطه ديالنا.
انا نوريكم القوام ديالو. هانتوما مع التحريك المستمر ما نغفلوش عليه، نبقاو نحركوا فيه باش ما يطيبش لنا البيض ديالنا ويجي محبب تيعقد. غنوريكم القوام ان شاء الله كي غيكون. ما تغفلوش عليه، بقاو تحركوا. الكريمه وجدات، هانتوما كتولي على هذا الشكل. هانتوما دابا غندوز نصفيها. من بعد ما صفيتها غنضيف لها الشوكولاط غيش، عندي رابعه ديال الشوكولاط. هانتوما نحرك مزيان تيذوب الشوكولاط. من بعد ما ذاب الشوكولاط نضيف الجيلاتين. الوريقات ديال الجيلاتين نحركهم مزيان، وغنخلي الكريمه الانجليزيه ديالي تبرد، وغندوز نضرب الكريمه السائله. بالنسبه للكريمه عندي ايطرون لاروب، حيت انا بغيتها تجيني عاليه شويه، وانتوما ديروا 500 غرام الا بغيتو. المهم ها هو، ها الكريمه ديالي دربتها، خاصها تكون هكا على هذا الشكل، ما تضربوهاش بزاف، خاصها تكون خفيفه. دابا غنضيف لها الكريمه. غنبدا غير بشويه بشويه حتى نكمل. ندير لكم صداع، سمحوا لي عفوا. ودابا غندير الكريمه ديالي فوق الدار اللي صوبت. بسم الله. وغندخلها المجمد، تبات ليله كامله باش ندوز نصوب الكلاصاج. هانتوما ودابا غندوزو نصوبو الكلاصاج ديالنا. هانتوما عندي 3 الوريقات ديال الجيلاتين، غنديرهم في الماء بارد هما الاولين. هانتوما غنخليهم في الماء بارد. وعندي كاس لاروب ديال الماء ما هامرش، ناخذ طنيجره ولا كاسرونه، كاس سنيده، وكاس ديال الكريمه. غنحركهم مزيان، نوضعهم فوق البوطه. ملي يغلاو غنضيف لهم كاس لاروب ديال الكاكاو، تقريبا كاس عامر. هانتوما من بعد ما نسخن ليا غنضيف الكاكاو ونحركو بالزربه. نبقى نحرك مزيان. هاد الكلاصاج راه ناجح معتمد عندي، ناجح 100%. جربوه راه غزال. صافي غطلع الغليه واحد 2 مرات صافي، وغنطفي عليه ونضيف ليه الجيلاتين. ودابا صفيتو غنضيف ليه ورقه الجيلاتين اللي خليتهم في الماء. هانتوما وغنخليه تيبرد شويه باش غنجبد الحلوه ديالي من المجمد وندير لها البلاصاج ديالنا. ودابا
ودابا غندير الكلاصاج الحلوه ملي خرجتها من المجمد. حيدت لها هاد الحواشي بالموز ديال الخضره، هانتوما قاديتها. غنبقى بحال هكا تنكمل وغندوز ان شاء الله للتزيين. من بعد ما جمد ليا الكلاصاج زينت من الجوانب الفويتين هانتوما، ودرت هاد الديكور ديال الشكلاط في لي مونتيف ديالهم. غنوريكم كيفاش نلمعهم. غناخدو الملون الذهبي خاص بالحلويات وغنديرو هكا. ودابا غندوز نزين الحلوه ديالي. التزيين كيبقى اختياري كيف ما بغيتو. انا اختاريت ندير هاد اللعيبات، هاد الوريدات. هانتوما ديروا الديكور اللي بغيتو. وغنزين بهاد الشكلاط هذا. المهم التزيين كيبقى اختياري كيف ما بغيتو ديرو باش ما بغيتو تزينوا. ودابا غندير واحد دقيقات سمحوا لي نضيعوا حتى حاجه. وها الحلوه ديالي وجدات. نتمنى ان شاء الله تعجبكم وتنال الرضا ديالكم، وجربوها ما غاديش تندموا. والسلام عليكم المشاهدين. هانتوما حلوتي.